وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، سيد رئيس الحفلة وأساتذتنا وضيوفنا الكرام وإخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يسرني ويزيدني بهجة أن قمت بين أيديكم لإلقاء خطبة وجيزة حول عنوان دور العلماء في إصلاح المجتمع. أيها المستمعون الكرام، قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وإن وحدة الأمة لا تتحقق إلا بالتزام الكتاب والسنة، والعلماء هم خير من يبين هذا الحبل المتين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. وهذه الطائفة هم العلماء ورثة الأنبياء، العالمون بشرع الله، الذين أفنوا أعمارهم في فقه الكتاب والسنة، والعاملون بعلمهم على هدى وبصيرة، الداعون إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة. أحبتي في الله، فمن أراد سلوك منهج الأنبياء فيلزم غرز العلماء، ومن أراد الطريق إلى الله فعليه بالعلماء، لأنهم السلسلة الموصلة إلى صاحب الشريعة، وهم حملة الدين ورثة الأنبياء، إذ بهم وصل شرع الله إلينا. يا جماعة العلماء والصلحاء، مثل العلماء كمثل المصابيح التي يهتدى بها في ظلام الدجى. مثل العلماء والناس في هذه الدنيا كمثل أناس كانوا يسيرون في ليلة شديدة الظلام في واد فيه صباغ وهوام، فلا يدري الواحد منهم من أين يؤتى، حتى جاءهم من يحمل مصباح فأضاء لهم الطريق فاتبعوه حتى أخرجهم من هذا الوادي. أحبتي في الله، إن العلماء هم حراس العقيدة وحماة الدين وحماة المجتمع من الآفات الاجتماعية، لأن العلم يذهب الجهل، والجهل مصدر كل آفات الاجتماعية. واعلموا فإننا نحتاج إلى العلماء ليس فقط في عباداتنا وعلاقاتنا مع الله، بل نحتاج إليهم في تعاملنا مع بعض البعض، وكيف نتعامل مع والدينا، وكيف نتعامل مع أقاربنا وجيراننا، وكيف نربي أولادنا، وكيف نؤدي حقوق الوالدين وحقوق الأولاد وحقوق الزوجة وحقوق الأساتذة وحقوق الجيران، وكيف يتعامل الصغير مع الكبير والكبير مع الصغير، والحاكم مع المحكوم والمحكوم مع الحاكم. يا جماعة المسلمين، نحتاج إليهم في معاملتنا الأسرية، في بيعنا وشرائنا وإجارتنا وزراعتنا، لأن كل ميدان من ميادين الحياة له ارتباط وثيق بالشرع، ولا انفصال بين الشريعة والحياة. وإننا في حياتنا نحتاج إلى التاجر، ونحتاج إلى المزارع والطبيب والمهندس والمدرس والحاكم، وكل هؤلاء يحتاجون إلى العلم والعلماء. وإن الناس إذا استغنوا عن العلماء ورثة الأنبياء أو خرجوا عن طاعتهم لم يفسد دينهم فحسب، بل يفسد دينهم ودنياهم على حد سواء. أحبتي في الله، فمن أراد الصلاح لأنفسنا وأمتنا فعلينا أن نقترب من أهل العلم ونقتبس من نورهم. وفي الأخير أقول قولي هذا
أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. شكرا.